وين سوسو؟ ليش ما بتيجي تاكل؟ زعلانة من مازن، من امبارح ما حطت لقمة بتمها. انت ليش فرحانة كل هالقد؟ لأنه مازن بلش يغار على سوسو. يغار على سوسو؟ يغار على سوسو؟ ومن شو؟ اضحك انت اضحك. امبارح ما هان عليه لما شافها لابسة هاللبس. وانا كمان ما هان علي، بس ليش زعلت منه وما زعلت مني؟ بدي افهمه. انا ابوها ولا هو؟ طبعا انت ابوها، بس مازن له وضع خاص عنده. يعني قصدك انه انا شو ما عملت ما لي اهمية، بس هو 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 علينا، وين كنا وين صرنا؟ معقولة انت نجيب؟ يعني كنا بموضوع صرنا بموضوع ثاني، ليش غيرت الحديث؟ انا ما غيرت الحديث، انا بدي اعرف هلا قديش وزني بهالبيت، وكلمة مين بدها تمشي؟ كلمتي ولا كلمة مازن؟ طمن بابا، كلمتك هي اللي رح تمشي. بعدين مازن مو شايلها من ارضها لسوسو. خرجة بتستاهل. يعني أنا بعمري ما شفت أب بيشمت ببنته. ولا أنا.